عليكم المتتبعين ديال اختي عزيزه، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا عزيزه اليوم جات عند دار محبوبه، ايوا فرحتنا وجابت هذه واحد كنت عندي الهدايا. نهار الذبيحة والله غير ما كتبش. ايوا ما كتبش صافي. وفرحتنا بواحد الهدايا جابتها. مهم انا فمي كيسيل بالماء، قال لك ما بغيتش نسرطها. وماشي ثاني تبي ما حنا ما كنعرفش. تبارك الله على اختي عزيزه، التاويل ديالها والشهيوات ديالها ما شاء الله عليها. كما كنقول لكم عزيزه زيدوا دعموها وشوفوا غتستافدوا منها بزاف د الحوايج كديرهم. عرفتي انا بعدا واخا كندير داكشي كدير عزيزه اكثر مني المتتبعين، والله العظيم الا تبارك الله عليها ما شاء الله عليها. ومرحبا بالمتابعين ديال مطبخ ام عمر، نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفونا عزيزه راه عزيزه عليا الصراحة، والله العظيم والله عزيزه وغاليه الصراحة. الله فوقاش ما مشينا عندها صراحة، لا هي ولا عجوزها ولا الزوج ديالها، المهم العائلة كلشي كتكبر بينا والله يكبر بها. اكيد البنات كلهم كل وحده والمعزه ديالها، كل وحده والطريقة التعامل والوجود ديالها ما شاء الله. يا عزيزه، ملكه، ابتسام، كوثر، اكرام الشماليه، المهم اللي نسيتها تسمح لي اختي السعديه، اكيد ما كتواجدش معنا في هذا la vidéo. تحية. الله يشافي لها ولدها يا ربي. ولكن شوف عاوتاني شفنا الحلوة د مليكة البارح، قلنا هادشي عاوتاني يا سلام، شفنا هادشي عاوتاني يا سلام، هادشي وحده والغدا ديالها. شي كيمسي فشي ما شاء الله. اليوم عزيزه تفننات لينا المتابعين في هذا المحنشه، صراحة اول مرة كنحضر شي محنشه كبيرة بهاد، يعني كنشوفوها ويني بواحد الحجم اللي هو صغير، ما شاء الله دارتها كبيرة، الله يعطيها صحتها ويخلي لها وليداتها وما عز عليها. وما الديكور كي داير يا سلام، تبارك الله ما نقول شاء لكم شحال الله. المتابعين. صراحة اختي عزيزه يعطيك الصحة، تحت ميديا غير الشهد والله العظيم. كلكم تبارك الله فنانات في ديوركم. اختي انا يا هذه بوحدي وما غاديش تزين. لا بلاش بلاش، لا لا بلاش. انا ديالي ديال رشيده تسخف لينا هنايا. مليكة يقدر انا اللي نوصلكم. هي خاطره والله العظيم. كتسنى. هادشي كلشي مستاهلين والله العظيم. عرفتي انا راه مدمنه على شي حاجة سميتها محنشه، كندير الدار في داري، كنديرها في البوطه تكون عندي بحال الطاح ضروري. كديري بحال هذه المشنيخه. عرفتي داكشي. كي قالت هاك كوثر كنوض الصباح كندير واحد. سلام كلشي خاصوني عليا صافي، صايبوها في مرات ولا نجيو نصايبوها في زرو. مرحبا. والله تستاهلوا كل خير اختي رشيده. هذه حنايا والله بقوة ما عزاز، هذه راه كنديروها للناس العزاز والغاليين. هذه كنديروها في العقيقة ديال الذبيحة ديال النفيسة فاش كيذبحوا لها الذبيحة ديالها، ولا كنديروها هكا في الفطور ديال العروسة. ماشي حنا فاسه، ولكن دابا بحكم انا 22 عام وانا عايشه معاهم، خديت منهم دوك التقاليد الزوينة، حتى انا كنصوبهم هكا للناس. تحية. التحية. ملي نعاود نولد انا تستاهل. قالوا لك غير ولدي ولا طلبتيها. حد عندنا الصحة شوية تستاهلي كل خير. الله يكبر بكم. تستاهلي انت لاخويا حسن. والله ونعم. ما عنديش فيهم شك صراحة، البنات كلهم اللي معانا بلا ما نذكر الاسماء وحده بوحده، ووحده عاوتاني زايدة عليهم بزاف. شنو غتقولوا من هادو المتابعين؟ وقفي ابتسام ربي هنايا، وحده عاوتاني ما عزتها عاوتاني ما نقولكمش والهنا يخطيها علينا. شكون غتقولوا في هاد الخمسة هادو اللي معانا؟ لا صايبنا ما طيري قلت لا. والله شوف بلا محنشه شفتوا فين عندها فين هي المحنشه هنا لا يخطيها. الله يسهل عليك رشيده. الله يسهل عليك. والله الى المتابعين شوفوا. تستاهل مسكينه تستاهل. صراحة اختي رابحه تستاهل كل خير. يعني الا جبتيها للدار وقلتي وقفي معايا اختي رابحه، كتوقف معاها كتوقف معاك من قلبها، يعني ما كاينش الغش في الخدمة ولا في يعني عرفتي الصينية تبارك الله. الله يسهل عليك. اش غنقول لكم، راه مهما لا، انني عزيزة وغالية. شكرتها والله هضرت إيه، عليها، الله راه يسهل كل عليك. واحد والمهنه ديالو. الا الله يجيب لك جلستيها في الكوزينة عرفتي راه جلستي مرا ونص. الله يسهل والله عليك ويكبر العظيم. بك، الله يكبر بك. النقاوه رشيدة. ديالها ماشي داك يخليك. التفرفيش في الخدمة، الله يسهل النقاوه عليك تبارك الله، رشيدة. الله الصينية يجيب على لك حقها وطريقها، البرارد على حقهم وطريقهم. الله يسهل عليك يا رشيدة. شوفي بلا عقلي عاوتاني شوفي. وقتي ولا برشيده؟ رشيده ما لا صافي، ما كاينش الشمس ولا انا رشيده. خليك اختي انت في الوصفات ديالك. لا اختي، لا اختي، وصلتي ولا رابحه فضلتيها عليا. لا لا، والمتابعين ما كنفضل حتى وحده على الاخرى، انما بغيت نقول غير واحد كلمة الشكر حق هاد الله المراة يسهل هذه. عليك يا والله العظيم. رشيدة. شفتوا كبرتي دابا؟ بيا، الله يكبر بيك. دابا راه الحضرة راه عزيزة عليا ومسكينة والله ما عمرها دايما. الناس ديالها. رشيدة دابا طيبة وزوينة، الله يخلي لها وليداتها ويخلي لها حسن. دابا راه يا 11 ربي. ديال الليل، شكون هادي اللي تجلس معاك حتى 11 ديال الليل؟ وباقي غنمشي معاها حتى السوق الحل، وغنديو ان شاء الله العشاء للزوج ديالها، وكنشكر حتى الزوج ديالها اللي تيخليها. انا عارفاك غير كتهضري بلا ما خالتي رابحه، والله العظيم. والله العظيم كنقولوها في الغيبة ديالها، مسكينه ديما مبتسمة، ديما تخدم الشقة وكتضحك. الله يسهل عليك يا بنتي، راه حتى انا باغي هذه ماشي. المهم كنشكرهم كلهم، نعيمه الصحراوية وبناتها، البنات اللي معنا كلشي، وما نساوش سميرة البركانيه حتى هي، يمنى ام تيتي حتى هي، الله لا يخطيهم علينا. هاد ال groupe كلها كل وحده فاش كتفنن، هادشي اللي كاين والله يكبر بهم. هانتوما تشوفوا ال finition. كان واحد عنده المكان. بريستيج يا لاله، البريستيج. وسيري يا عزيزه، راه شهر هادشي، سيري. يا عزيزه هاد خالتي رابحه صاحبي. باش تشوفوا عزيزه شنو دارت لنا، دارت لنا طبيسلات صغيورين، دارت طرف صغير بركة عليه. شوف رشيده يقدر انا نبدا مع عزيزه كيما زعما هادشي ما بيك. بارك بك. هادي راه ما تشوف عليك. عليك هذا راه بيتي عندي. جوج. كوثر هذه كتاكل فوق الشبعه ولا في كيديرها فوق ال dessert، الا ما كانش ال flan ولا كيديرها هي فوق ال dessert، ولا هذيك الجوهرة المغربية. حنا مراكشين تنديروها هي الاولى، كنبقى هي الاولى، تنديرو لا الدجاج حنا واللحم. كنسبقوها. ولا تنديروها هكا في السبوع، هكا في الذبيحة ولا شي حاجة تنديروها. انا ديك الساعة درتها في الذبيحة بنتي درتها. ودابا والله المتابعين، لا اختي عزيزه، انا غنمشي نجيب الحريره المغربية وجدتها خالتي حليمة، واختي عزيزه وجدات المحنشه تبارك الله وما شاء الله عليها. نجيب الحريره ونجي عندكم ان شاء الله. ان شاء الله. وجدوا لي الزلايف عليك، ها الزلايف راه مرحبا، الزلايفه السبيره، كلشي واجد، كلشي واجد. مرحبا يا لاله، مرحبا يا سيدي، مرحبا يا لاله، مرحبا يا سيدي، مرحبا. مرحبا مرحبا مرحبا. ولا طاح الوز، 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 وهنا طاح الوز. المتتبعين، عزيزه عزيزه وعزيزه بزاف وعزيزه عليا، وكنموت على اختي عزيزه، وغنشطح لها في الفيديو ديالها ويكبر بها. الله يكبر بكم كاملين والله العظيم. الحريره البنات، ها الحريره. واحد الحريره ديال حليمة. زوينة. كديروا الحريره ما شاء الله. الله ما شاء الله. هانتوما ها الحريره ديالنا. الزلايف ها. وهذه هي المحنشه ديالنا، غنقربها اكثر واكثر للمتابعين ديالنا. ها انتم تشوفوا ما شاء الله كبيرة. مشينا عزيزه، مشينا. هيا بينا. قولوا للمتتبعين اللي بغى شي commande يحمر الوجه. يعيط على اختي عزيزه. حتى الطريقة بغا يخدمها في دارو، حطيت الفيديو يدخل ياك. يتفرج في الفيديو وطبقو ان شاء الله. اجي ناخذ شي تصويره، خذي لنا شي تصويره من الفيديو. هاكا عزيزه ديري تما عندك، يلا. يلا اجي يا رشيده لهنا. صح. والمتابعين ديالنا دابا غنديو الضيوف ديالنا، وهذا الشيء انا زربانه فوقاش غناكل هذا الشيء. كاين حسن ولا لا؟ حسن كيعجبو هذا الشيء، غيموت على هذا الشيء. شتي دابا عرفتي شنو غنديرو؟ كاين واحد سميتو، كاين اللي ما فيهش، اللي فيه ما كيبانش، وغادي ندخلو عند عمي وبا خضور بواحد. دخلوا هذيك وخلينا هذه. دخلوها العيالات اللي ما كيبانوش. يلا ان شاء الله. يلا سيري. يلا سيروا، يلا. تبعيهم تبعيهم. سميرة. هذاك الشيء اللي كاين. ايوا انت عزيزه. انا لا اختك الحال. الله يعطيك الخير. هاكي اختي عزيزه. انا جبت بحال يا ناديه شي بلاطو. هاي هاي هاي. انا نجي لؤي. يعطيك الصحة ديال العزيز. الله يجازيك بالخير. اسلام اسلام. غير قيم انت باش يقدك رقي. راه كاين. هاك يا لؤي. هاك هاك. كاين خير موجود. فين هي؟ معليش هذا شوية راه من الخير هذه ايوا طبيسيلات هذوك اختي عزيزه. لا لا خير. الاقتصاد. باش ما يقلبوش عاد على الطباخ. لؤي دير. لا خيرين بالله. هذا غير حلاوة ما لا حلاوة. ديري وحده لؤي عزيزه غير صغيرة. شوف سعيد زهران. فين حقنا اختي عزيزه؟ عزيزه. هو خويا. كاين. هو كاين خير موجود. زهران. هاد الحسن. المتابعين ديال اختي عزيزه، اختي عزيزه راه غنية عن التعريف، الله يعمرها دار. دابا غادي نشوفوا المحنشه، ياك؟ انا والله ما عمرني كليت هاد المحنشه، اول ما تنسمع بها ولكن ما عمرني كليتها. يقول واش المحنشه. ايوا سيدي. يقول واش ديال المحنشه. عرفتوا المتابعين، عرفتي با قدور عزيزه الدراع عمرها سلعه. والنقا والزداقه عندها تحيده من البال، والله العظيم يعمرها دار. هذا خويا سعيد الله يعمرها دار، نعمه الزوج، يعمرها دار. مرحبا بكم. الله يعطيك الخير اخي عيده. يا رب عطينا بقدو، عطينا الاخبار. ها؟ رائع رائع. ياك؟ الله العظيم. كيفاش رائع بحالاش؟ شوفي شوفي. ها؟ شوفي شوفي ولا احسن شوفي. الشو ما عطاناش النتيجة. غنشوفوا اختي حده اش غتقول. ابتسام والله العظيم ما توجد ما توجد. دوق لا اختي حده وقلنا اش كاين. اسكت ابا اسكت. لا لا حابت هذا هو اللي نجيبو. خلينا مربوحه تقولنا النتيجة. والله العظيم بالله. ما شاء الله. اختي الله يعطيها الصحة. ايوا انتم صفقوا شي تصفيقات، شي تصفيقات بعدا، شي تصفيقات، شي تصفيقات. الله يرحم الوالدين. الله يكبر بكم. اسمع باك. وحسن ربك الدور قال لك خصك تجي ترحل نخدموا انا وياك نديروا النحل في دربانه. ان شاء الله. نلقوا النحل وانا خدام. داكشي اللي قال لك با قدور هو اللي غيكون. با قدور راه فلاح، الا قال لك شي حاجة غيتباعو. يحيد البصله يدير. والله العظيم بالله العلاقة ديالها مزيانه. ايوا ما تنساوش المتابعين، معنا سعيد مربوحه اللي معروف وغني ومعروف عند مربوحه. مرحبا بخويا سعيد واختي ناديه كذلك. بارك الله فيك اخويا حسن. ايوا هادشي اللي كاين المتابعين، وحنا مازال مع المحنشه المتابعين. اترقبوا المتتبعين، راه اختي عزيزه غادي تجي عندي الناظور ان شاء الله، مفاجاة زوينة ان شاء الله باذن الله، وغتكون معايا ان شاء الله. ان شاء الله. باش تعجب ابا، الا عندك شي صحابك وبغاو شي commande في الدجاج، في الحلوة، في جميع ما يكون، في البسطيله، في كذا، عليك بعزيزه. راه حاطه الرقم ديالها في القناة. والله العظيم الا ظريفة والمعقول وكلشي. حدوديه، ما تجبد حد، ما تهضر مع حد، ما عندهاش دوك العلاقات الخاويين. نخدموا على قناتنا. الله يوفقك الخير. امين امين، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو. الله يلا ويجعل. والراحة. والمتابعين، وبغيتكم تهجموا على اختي عزيزه، الله يرضي عليكم. وهذه هي المحنشه اللي جات من مدينة فاس. اشنو السي سعيد، سكيتي تاكل وما تهضرش اخويا؟ هضر معنا اخويا. الله عليها. قول شنو، قول شنو. قول لي هذوك اختي يا سعيد، بارك، قول لي اش كاين سعيد. لا لا، زوينة بالله. سعيد تيقول لكم المحنشه الله يعمرها دار. لا لا رشيده، اش بتقولي؟ رشيدة تقول لكم المحنشة حتى هي الله يعمرها. فين بديها؟ لا لا، اشنو سعيد، اش بتقول؟ اسيدي الله يعطيه الصحة، وش غادي نقول لك، الله يخلف عليها. وهذا ما كانش غادي نقول اكثر من هذا. الله يجزيك الصحة، الله يجزيك الصحة بنتي. امين امين. اخر كلمة اختي عزيزه، اخر كلمة. شكرا لكم، شكرا للمتتبعين ديالي بزاف، وشكرا للقناة مربوحه وقناة محبوبه واختي ابتسام وخويا حافظ، كنشكركم جزيل الشكر. اختي السوسيه حتى هي. السوسيه تضرب الحيلة للمتابعين، ولا فين راه محشي المتابعين. بغيتكم ان شاء الله وباذن الله زيدوا كثروا من دخلوا للقناة ديال اختي عزيزه وديروا لها اشتراك و abonner وهجموا عليها. ديروا لها abonner. اش يديروا اختي؟ تبوناو معاها وديروا تبوناو. يا اللي توحش اختي حادة. المتابعين، اشوف با قدوتي يعطي لاختي حادة غير من تحت لتحت. واش عزيزه عليك ابا ولا شنو؟ ابا كاينه المعزه مازال. تاع الشياطه. ها لا لا، حاشا لا حاشا، والله الا با قدونا المتابعين. شوف واخا هاد الناس الكبار مازال اختي حادة عندها مكانه في قلب با قدور كبيرة. واش كاينه لا ناديه ولا ما كايناش؟ ها الحمد لله. شوف كاين الاحترام وكاين الوئام وكاين الحب وكاين امين امين امين. امين والجميع. ايوا المتابعين، في هذه الاثناء غادي نقول لكم مع سلامه، بسلامه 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 بسلامه. السلام عليكم. السلامة.